السلام عليكم. في خلفية الظروف التي تمر بها صنعاء وأهل صنعاء واليمن بشكل عام، أريد أن أقرأ أبيات لعبد العزيز المقالح. صنعاء يا أنشودة عبقت، وأجاد في إنشادها الأزل. إن أبعدتني عنك عاصفة، وتفرقت ما بيننا السبل، فأنا على حبي وفي خجل، روحي إلى عينيك تبتهل. ألقاك منتصرا ومنكسرا، وعلى جناح الشعر أرتحل. إني إلى صنعاء يحملني وجه النهار وترحل الأصل، فمتى تضللني مأذنها ويضيع من أحضانها الجبل. لم يبق في الأيام من سعة، حان الرحيل ونور الأجل. أأموت يا صنعاي مغتربا، لا الدمع يدنيني ولا القبل. أوراق أيامي أبعثرها، وأعيش لا يأس ولا أمل. لبيك يا صنعاء، لبيك يا صنعاء، نحن هنا، لا الموت يدركنا ولا الزمن.